الو وين pompiers يخسبوا النار شعلة في marché يخسبوا. خويا. اجوا. وين راهي النار اللي شاعله في ال marché؟ وين راك تشوف النار شاعله في ال marché؟ كيف بطاطا دايرة 10,000 الكيلو، والبيض داير 45,000، والدجاجة وراه غالي، يعني ماشي نار اروح تعطوا فيها. يا خويا même ال pompiers لو كان يجوا. إيه؟ الماء ما كاش باه يطفوها.